السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير هانيين، الصحة لاباس، كلشي مزيان. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد ديال بعض اللقطات من مسلسل بابا علي. بزاف ديال الناس تيكتبوا في التعليقات وتيقولوا باللي داكشي راه شفناه وكذا. حتى حنا راه داكشي شفناه، حنا كنديروا غير ال réaction على هاد الفيديوهات. عبوش جات تطلب من عابد انها يخليها تدخل، قالت لي بغيت نتسامح مع مهيره، ولكن عاق بها قال لها لا، القاضي راه وصاني ما يدخل حتى واحد. هي تعطيه شوية الفلوس وقالت ليه خليني نحيد غير واحد الزغبه من اللحية ديالو، راه بغيتهم سميتو لواحد الدواء. هي دخلات عند موشي ومراتو مهيره، وعابد فرحان بدوك الفلوس وتيقول موشي فيه الربح ملي مات وما فيهش الربح ملي كان حي. المهم بابا علي وقاضي بو حمو والشيخ مجموعين على الفقيه اللي اتهموه بانه هو اللي قتل موشي ومهيره. تابعوا معنا. قاضي بو قال ليه حكمت عليك باش تخت عليك الراس. بابا علي قال لي راه الفقيه راه ما يقدر يقتل حتى نملة، ولكن بو قال لي لا، قال لي هو اللي قتلهم، وقال هذاك قطع ليه راسو. نرجعو عند مهيره وموشي وعبوش. هي كتقطع ليه شوية من اللحية ديالو، هي قالت ليه بركة بركة عليا ونمشي بحالاتي. شوية عاوتاني قالت لا بلاتي نقطع ليه شوية من الظفار ديال رجليه، علاش لا ما نقطعش ليه شوية من الظفار ديال رجليه. مشات باش تقطع ليه شوية من الظفار ديال رجليه. متابعينا مشاهدينا، هي كتقطع ليه شوية من الظفار ديال الرجلين. شوية تاني تندم مع الحال، قالت علاش لا ما نقطعش ليه حتى شوية من الصبع ديالو. هانتوما ملي قطع الظفار قالت علاش لا ما نقطعش ليه شوية من الصبع ديال رجليه. هنا غتكون مفاجأة أنه ملي غتبغي تقطع ليه من الصبع ديال رجليه غادي ينوض وغادي يفيق وغيهرب. ها انت شتي، ها هو ناض. مهيرة تا هي ناض، ها هو طلع ليه الدمجة كيجري. نرجعو للقضية بو امر باش يتقطع الراس الفقيه السي محمد، ولكن بابا علي قال ليه موشي ومهيرة انا اللي قتلتهم باش يدافع على الفقيه السي محمد. هنا حمو تدخل وقال ليه اخبار زوين هادي، وقال لي غير داك 4 الصفات اللي فيا سير الله يهنيك، على اساس زعما انهم غيقتلوا بابا علي بلاصة نقز ولدو. قال لي اش كتقول الوالد، راه داكشي اللي كتقولها خطير، يعني خايف على باه. هذا قال لي دابا واش نقتل الفقيه ولا نقتل بابا علي؟ سي عبو غيقول لي قتلوهم بجوج. قال لي قتلوهم بجوج، واحد فيهم قتل موشي وواحد فيهم قتل مهيرة. المهم هنا غيتفاجئوا بموشي جاي كيجري وتيقول واك واك عباد الله عبوش بغات تقطع ليا رجلي، واك عباد الله عبوش بغات تقطع ليا رجلي. قال لي القاضي عبو كيفاش انت قوالبك ما متيش؟ هنايا غادي يتبعو عابد حتى هو كيجري وتيقول للقاضي عبو، القاضي عبو راه حتى مهيرة ما ماتتش. السيد غيقول الحمد لله، وقال لي السي عباش من الحمد لله. قال لي هذاك الحمد لله زعما مات واحد اخر، قال لي حتى من لاباس، هو بغى كون ماتوا باش يحكم على الفقيه. الفقيه كيفك لي بابا علي ديك. الديكور دابا باش رابطينو، وتيحمد الله ويشكرو حيت اعتق من الموت. هنا غادي يبان الفقيه كيحمد الله ويشكرو وكيطلب الله على انه تعتق من الموت. غادي يجي عنده عبد، غادي يقول له الفقيه: حشومه عليك، شهدتي عليا بالزور وباغي تصيفط لي الاخرى. هنا غيدخل العبد، يقول لي: واش غير انت اللي كتعرف تشهد؟ علاش انت شهدتي عليا بلي ضربت بابا علي؟ قال لي: راه عبد هذا، راه ما بقاش داك عبد اللي كتعرفو. غتشوفوا معايا الاخرات. انا يقول لي، انا غادي يدخل الفقيه وغادي يرد عليه، يقول ليه: غير حدي، راه الدنيا صعيبه، ما عرفتش شنو غيوقع ليك، وتلقى مولاك باش تمشي عنده سالم وخلي عليك هاد الشيء هذا. هنا مشاهدينا غنساليو هاد الجزء، وتحياتي لكم، الى اللقاء. اخوان، بعد ما سالينا هاد ال partie هادي، بغيت نقول للاخوان كاملين اللي كيتبعونا واللي كيشاهدونا على صفحة حمد المنشط والاعلامي، حنا راه كنديروا réaction على هاد الفيديوهات، وراه ماشي نقاد سينمائيين، ماشي كننتقدوا وماشي كنقولوا بلي العمل ما نجحش. ماشي حنا اللي غادي نديرو تقييم للعمل. العمل راه مقيم راسو بعدد المشاهدات اللي كيضربها كل عام، وكنتمناو الجزء الرابع حتى هو يضرب ال tendance. تنميرتي مازيغ الكل إن غلان وكنسنت مازيغ ولا برامسن راه نتني رمضان مباركي كياس كاس أكون إن شاء الله كان بخير وعلى خير. وماتون حمادة روني نتمنى يات الحياة يكان تسعديتي فولكين يليكيس توقت الأفراح توقت الصحة السلامة. تنميرت من بعلا بعلا أكون يعاون ربي.